السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله وصفتنا سهله وسريعه. الجو حر جدا ومش عايزين نقف في المطبخ كتير، عايزين وصفه سهله وسريعه وفي نفس الوقت يكون طعمها لذيذ. يبقى خليكم معايا وشوفوا الوصفه اللي هعملها معاكم النهارده. وقبل ما نبدا الوصفه تعالوا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب ووك وهحط فيه قطعه زبده صغيره ومعلقتين من الزيت. هسيبهم يسخنوا شويه. معايا حوالي نص كيلو من الجمبري متقشر ومغسول كويس ومتشال الحبل الرملي بتاعه، ومش هقلبه غير لما ياخد لون من تحت. معايا بقى البهارات، نص معلقة من الكمون وربع معلقة من البابريكا والكركم، وكمان نص معلقة من بهار السمك، ربع معلقة من الكزبرة. هاخد البهارات دي كلها وهقلبها مع بعض كويس جدا. هاخد جزء منها وهحطه على الجمبري ورشة ملح خفيفة جدا، ولما ياخد لون هقلبه وهحط له رشة خفيفة من الفلفل الأسود. هقلبه تقلبتين، وبعد كده هجيب بولة وهفضي فيها الجمبري بالصوص اللي نزل منه. هرجع الطاسة تاني على النار وهحط فيها قطعة زبدة صغيرة. قطعة الزبدة دي بتكون حوالي أقل من نص معلقة، وهحط كمان معلقتين من الزيت. معايا بصلة وسط متقطعة مكعبات صغيرة، هحطها عليها، هقلبها وهحط عليها رشة من الملح والفلفل الأسود. معايا هنا بقى كاليماري متقطع بالشكل ده حلقات، هحطه على البصلة علشان ده بياخد سوا كتير. هسيبه ياخد سوا البصلة شوية تستوى معاها. ومعايا كمان حوالي معلقة كبيرة من الثوم متقطع بالسكينة، مفروم بالسكينة، وهحطه على الكلام ده كله وهقلبه. كل الحاجات دي مع بعض كده بقى بتديني ريحة حلوة جدا للوصفة. معايا واحدة من الفلفل الرومي الصغير مقطعاها قطع صغيرة وهحطها على الكاليماري. الكاليماري أول ما بتشم النار بتلاقوها بقى شكلها شبه الحلقات أو الخواتم بالشكل ده. هاخد كمان بشر ليمونة، بس أهم حاجة موصلش للون الأبيض عشان ما يدينيش مرارة. هرجع أحط تاني الجمبري بالصوص بتاعه، هقلب تقلبتين وهحط قطعة زبدة صغيرة، هقلب تاني وهبدأ بقى اظبط الملح بتاعي. علشان في الاول خالص احنا حطينا بس على البصلة رشة ملح بسيطة مع الفلفل الاسود، لكن بقى نبدأ بقى نظبط الملح في الاخر خالص. حطيت كمان فلفلاية خضراء رومي صغيرة متقطعة مكعبات صغير جدا، حطيتها على الجمبري وهقلب تقلبتين. هحط بقى باقي البهارات اللي سبناها في الاول خالص اللي عملناها في اول الفيديو. هقلبه دقيقة وهنزل بقى بحوالي معلقتين كبار من الشبت المفروم بالسكينة، هنزله على باقي المكونات، ودي كانت اخر حاجة هحطها على المكونات دي. هزينه بقى بشرايح من الليمون وهطفي عليه على طول علشان ما يدينيش مرارة للوصفة. وتعالوا بقى ننزله ويلا بينا نغرفه مع بعض ونشوفه. عملت جنبه رز ابيض، ودي اكتر حاجة مناسبة معاه، او تقدري كمان تعملي رز اصفر بالكركم والكاري. هحط بقى كده بولة من الرز الابيض وعليه الجمبري بالصوص بتاعه، طعم حلو جدا جدا. ما اخدش مننا وقت خالص، في 5 دقايق كنا مخلصين الوصفة وغدا وما وقفناش في المطبخ كتير، وفي نفس الوقت كمان لذيذ جدا. يلا جربوا الوصفة دي وقولوا لي رأيكم. ما تنسوش لايك كتير وشير لسفرة ايدي لو عجبكم الفيديو. سلام عليكم واشوفكم